13 قونيه بالمطبخ، وهاي 14، 15، 16، 16 نوع تمن جايب لك، ولا نوع عجبك؟ طبعا ما يعجبني، وما اطبخ الا من برلين. من برلين؟ من برلين؟ يابا وش معنى الا من برلين؟ من تذوق التمن راح تعرف، ولو هي العزيمة الختيبي يوسف، وما تعرف معدة ختيبي يوسف ايش قد حساسة. خاتيب يوسف شنو هاي؟ طلعت توكليه تسبحيه. هاي الخاتون عازمة خطيبها وجبت لها 16 نوع تمن ولا نوع عجبها. ليش ما عاجبك؟ ولازم اختار لها النوع الزين والصحي والطيب والمفيد. عشان ما تطبخين الخارج الطيب والصحي والمفيد، ما تطبخينه خطيه. شوفي شوفي صاير كأنه طير حب، ما له علاقة بالحب. شنو هاي الريحة؟ هاي الريحة الطيبة شنو؟ اي والله ريحه كلش طيبة. السلام عليكم. شنو هاي؟ جايب الارباك. اكو وحده تعزم خطيبها تقول لها تجيب وياك تمن. 16 نوع جبت لها ما عجبها هاي. لا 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 بس.